قرية الالوان اغروض. الثمن اخويا شحال باش تيخرجوا في هادو؟ 150. يا سلام، هاد البحور هادو ديال اكادير تقريبا راه ممنوع فيهم التخيام. فين كتجيبوا هادو؟ فين كتجيبوهم؟ عيش وما تحضيش. عيش وما تحضيش. داينا بزاف ديال الحوايج، يعني دوك الحوايج اللي ممنوع ديرهم هنا. قرية الالوان اغروض هي هادي. ولاد هاد المنطقة هادو، الناس ديال المنطقة كيديروا الخبز ديال تفرنوت. احسن حاجة عاوتاني هو كاين هنا هاد الجامع هذا، هاد الديكورات اللي دايرين هاد الديور هادو ديال الالوان راه ما يمكنش. ضرب لي على هاد اللعيبات هادو. البحر كيبان ليه هايج واحد شوية. لا اثمنه باش تقدر تكري في هاد الديور الملونة. اغرو من تفرنوت هادي ياك، اللهم بارك. واش la famille كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير، كلشي ناشط، كلشي ناضي كناضي. so مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غيكون واحد الفيديو اللي واعر واعر بزاف. اليوم جبتكم معايا لواحد البلاصة اللي ناضيه وناضيه بزاف هنا في النواحي ديال اكادير. كيف ما كيبان لكم مورايا هاد الديور هادو ديال الالوان. هاد البلاصة هادي اللي فيها انا دابا حاليا معروفة بهاد الديور هادو ديال الالوان كيف ما كتشوفوا. واليوم غنمشيو غنديروا واحد الدويره، غنديروا واحد التركيله، نشوفوا شنو هما الحوايج اللي تقدر تشوفهم في هاد البلاصة هادي، نشوفوا الكرا شحال داير هنا. الناس بزاف دابا حاليا في الصيف كيبغيو يجيو للبحر، خصوصا هاد البحور هادو ديال اكادير. الجو ناضي هنا، الاجواء ناضيه. دابا حاليا غتبان لكم هاد الضبابه هادي، غتقول واش الصباح بكري، ولكن راه 12 هادي ديال النهار، يعني الاجواء يا سلام. الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرج في الفيديوهات ديالي، ما تنساش تابونا في القناة، تورك على واحد الجرس ديالك abonné حمراء باش يوصلك اي جديد كنديرو وتكون انت الاول كتفرج فيه. ياك اخويا. donc مرحبا بكم في قرية الالوان اغروض. على بركة الله نمشيو نجيبوا واحد الدويره. هذه هي قرية الالوان اغروض. هذا هو ال parking اللي كاين هنا، يعني parking على قد الحال كيف ما كتشوفوا، ولكن تقدر تحط طوموبيلتك بحال هكا تمشي تجيب دويرات. وبالنسبة للناس اللي بغاو يجيو يكريو هنا يدوزوا 3 ايام 4 ايام، هاد البلاصة الصراحة عائلية، هادشي باش كتعجبني بزاف. والحاجة الزوينة هما هاد الالوان هادو كيعطيو واحد الديكور ناضي لهاد البلاصة هادي كيف ما كتشوفوا. باب باب باب، غندخلو من هنا غنجيبو دويره. قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا جبت لكم واحد l'application اللي ناضيه، l'application اللي هي هاي تي في. احسن حاجة هو هاد l'application هادي تقدر تلاقاها في Play Store بالنسبة للناس اللي عندهم الاندرويد، وكيف ما تقدر تلاقاها في ال App Store بالنسبة للناس اللي عندهم الابل. هاد l'application هادي كتخليك تتفرج في احدث المسلسلات الكورية، التركية والاجنبيه وحتى العربية. من بعد ما غدير التثبيت في Play Store، وهنا دابا تقدر تلاقى كاع الافلام والمسلسلات التركية، الناس اللي عزيز عليهم المسلسلات التركية والمسلسلات الكورية. يا سلام، تقدر تتفرج في جميع المسلسلات ديال الاكشن واي مسلسل كيعجبك بواحد الجودة اللي عالية. عندك هنا الجودة اللي بغيتي ديرها 1080 VIP 720 540. واحسن حاجة عاوتاني هو تقدر تتفرج بجميع اللغات، الصبليونيه، الشينويه، اي لغة، انجليزية كيف ما بغيتي، وحتى العربية. وا يا سلام، تقدر تكون ضربها بشي تسافيره عالمية وانت مفرج وناشط، وهذا الشيء كاملو فابور مجاني ما كتخلص عليه والو. اللي عجباتو l'application وبغى يتيليشارجيها غنخلي لكم الرابط ديال l'application في الوصف ديال الفيديو. با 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 با. يا سلام، قرية الالوان اغروض. شي واحد الباب داكشي ناضي، لا بيت على هادي دابا ديرها لهاد الباب هذا بحال هكا. يا سلام، والله الا يا سلام بالله. وبالنسبة للناس اللي بغاو يجيو هاد البلاصة هادي وما مخالطينش، راه البلاصة باينة، غتجي ال centre ديال اكادير كتعرفوه كاملين اللي هو l'abattoir. من l'abattoir ديال اكادير كتجي بالطوبيس 33 بشي 12 درهم على ما اظن، تقريبا 12 درهم كيجيبك حتى لهنا حتى الاغرض. هو باقي كيدوز حتى ليتامر، ولكن انت تقدر تهبط هنا في اغرض. واه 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 واه، اجواء خيالية. يعلم الله دابا شحال باش كيتكراو هاد الديور هادو. هاد الديكورات اللي دايرين هاد الديور هادو ديال الالوان راه ما يمكنش. تصور. اي. الله يا ودي، كي داير؟ بخير، الله يحفظك العميم، الله يعاونك. صورتي؟ لا، ديك اللقطة ما صورتهاش. كان عليك تصورها. ايوا راه ما تعرف بنادم واش يبغي. ديما انجليزي. كاين اللي ما كيبغي كاع تصورو، فهمتي داكشي علاش. ماشي مشكل. الله يحفظك، الله يعطيك الخير، الله يعاونك. بابا الا بغيت تهبط دابا للبحر للرمله كتهبط من هنا. ضرب لي على هاد اللعيبات هادو بالالوان راه ما يمكنش. هادو بحال قلتي داك الجدر ديال الشجرة كيصبغوهم بهاد الالوان، الليموني، الخضر، الصفر، عاطينا واحد الديكور اللي يا سلام. الدريجات، اوب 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 اوب. بالنسبة لهاد البلاصة هادي كنظن بلي ان اي واحد غيجي ليها غيتلاقى هاد البلاصة هادي من البلايص اللي هما عائليين، يعني تقدر تجي مع العائلة ديالك مع ولادك، تجي دوز هنا نهار يومين 3 ايام. قرية الالوان اغروض هي هادي. هنا هاد البلاصة عاوتاني دايرين هاد اللعيبات هادو ديال الدراري الصغار، هاد الزعلوله. احسن حاجة هو قدام البحر. كاين واحد السيد هنا في هاد البلاصة هادي كيدير البريصه ديال، كيدير قهوة بريصه ب7 دراهم. مسكين الله يعمرها دار. قال لي واش نقاد لك شي بريصه؟ شافني كنصور، قلت له ودي بالصحة والراحه. ثاني انا ما عنديش بزاف مع القهوه، ماشي كنلاحظ الناس بزاف دابا حاليا مبليين بالقهوه، الا ما شرب قهوة مع الصباح ما غاديش يحل عينيه، ما غاديش يخرج. الله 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 الله. دابا جيت معكم في la plage في الرمله، نضربوا واحد الدويره صغيره. وبالنسبة اللي جا لهنا عاوتاني يقدر يخرج بهاد اللعيبات هادو اللي كنقول لهم حنا pédalo، كيكونوا فيهم بيدالات بحال هكا، كتخرجوا بهم اربعة د الناس ولا خمسة د الناس بحال هكا تقريبا. الثمن اخويا شحال باش تيخرجوا في هادو؟ 150 ساعه، ياك؟ نص ساعه، 150 درهم لنص ساعه. هما كاينه وحده، كاينه جوج، كاينه ثلاثه. الاجواء ديال البحر في اكادير هما هادو. فوق البحر هنا كاينين هاد اللعيبات هادو، هاد les relax، اللي بغى يتريلاكسا مع راسو. باقي كبير la plage اللي واه يا سلام. الدعوة ناضيه، الدراري الصغار تيعوموا. البحر كيبان ليه هايج واحد شويه، ماشي زربيه عاوتاني كيف ما كنقولها حنا، ولكن ما هايش عاوتاني بزاف. الناس بزاف كيسولوني هاد البحور هادو ديال اكادير تقريبا راه ممنوع فيهم التخيام. كاين الناس تيخيموا، كاين الناس تيحطوا les tentes ديالهم، ولكن راه ممنوع التخيام، يعني ما تيخليهمش. حاشاكم les poubelles موجودين هنا كاع، هادو اللي كتشوفوا بالخضر راه les poubelles هادو موجودين هنا. يعني اي واحد جا لهنا دوز وقيته، هاد الهضرة ديما كنقولها لكم الصراحة في الفيديوهات ديالي، اللي جا هنا دوز وقيته، دوز النهار ديالو، كنضمن لك انك غتحس بواحد الراحة النفسية قسما بالله. انا دابا حاليا جيت معكم وصلت حدا البحر هنا، ضربني هذا الهواء هذا ديال البحر، حسيت بواحد الراحة النفسية راه ما يمكنش. المهم بنادم الا دوز النهار ديالو يجمع الزبل ديالو يلوحو، راه عطا الله les poubelles هنا، عطا الله الطروات ديال الزبل. صيدتو داك الخير ولا؟ لا لا، الفلوكه حردانش. اييه، فين كتجيبوا هادو؟ فين كتجيبوهم؟ هما الفلاك كيحرثوا من الماء صافي. كيخرجوا من الماء وكيعطيوهم لكم. اش من نوع هاد الماركة هذا؟ اش من نوع؟ هذا البونيتو. البونيتو. موجود هنا في اغرود البونيتو، ياك؟ عيش وما تحضيش. عيش وما تحضيش. ما كتصيدوش نتوما؟ ما كتدخلوش تصيدوا؟ لا لا لا، حنا خدامين. الدواء كتحرك واحد شوية في هذا الصيف هذا شويه. شويه. الحمد لله. نحافظ على نظافة شواطئنا. هنا دايرين هاد التعليمات هادو، تعليمات شاطئ اغرود: محافظة على النظافه، يمنع الشواء والطهي، يمنع التخيام كيف ما قلت لكم. دايرين بزاف ديال الحوايج، يعني دوك الحوايج اللي ممنوع ديروهم هنا. وبان لي دايرين هنا ممنوع طيب، يعني ممنوع تشوي ولا دير شي طاجين ولا شي حاجه، ولكن على ما كنظن بان لي بنادم تيطيب. كاينين عاوتاني واحد العدد ديال الكور كيجيبوا كرفانات بحال هكا، كيحطوهم هنا وكيدوزوا هنا 15 يوم ولا شهر في هذه الاجواء اللي ناضيه. احسن طلعه طلع منها هنا في اغروض هي هادي، ياك عشيري؟ يا سلام. واحد العميم بان لي هنا، غنحاول نسولو. والعميم اسمح لي نسولك انت نيت، الناس كيجيو بزاف هنا تيبغيو يكريو، تقريبا الاثمنه ديال الكرا هنا في هاد الديور المنونه، هاد العالم هذا؟ انت اللي قدام من 600 للفوق. 600 وطلع. 3000. الثمن ديال الصيف دابا ديال شهر 8 شهر 7، 600 حتى 3000 درهم في الديور هادو الملونين. بصحتكم. تصور واحد الصورة الله يهديك الوالدين. سير. عاود ليتيم. اي ضروري يكون لي. سميت قلت لي جيبوها. هشام ربيح. هشام ربيح. اي هذه هي القرية ديال اغروض. الحاجة الزوينة هنا واللي عجباني بزاف هي كتلاقى واحد الاجواء قرويه، يعني كتلاقى عيالات بحال هكا كيطيبوا في داك الخبز ديال تفارنوت كيبيعوه. المهم واحد الاجواء اللي يا سلام. هاد البلاصة هادي كاين هنا واحد ال terrain ديال الكره، يعني الا كنتو دراري كثار بحال هكا خمسة خمسة ولا سميتو، تقدروا تقصروا هنا في هاد ال terrain هذا على البحر. وكاينه الرملة اللي هي الناس اللي كيبغيو يلعبوا عاوتاني في الرملة راه كاينه الرملة اللي هي. كيف ما شفتوا، كيف ما قال لنا هذا السيد هذا، الاثمنه باش تقدر تكري في هاد الديور الملونة كيبدا من 600 درهم حتى 3000 درهم، يعني على حساب ال qualité عاوتاني وعلى حساب البلاصه، حيت كاين ديور بحال هكا منك للبحر يعني كتطل من الشرجم، وكاين ديور داخلين شوية. وقال لي كيبداو من 600 درهم حتى 3000 درهم. القرية السياحية اغرض. الحاجة اللي كتميز هاد البلاصة هما هاد الالوان، واحد الجو قروي كيف ما قلت لكم. دوك les relax اللي شفنا فوق البحر، كتريح فوق البحر بحال هكا كتستونا مع البحر. سولت على الثمن ديالهم، كيتكراو ب 30 درهم للواحد، يعني ال relax ديالك مع parasol وقدام البحر. لا تنضربوا عاوتاني على واحد ال vue من هاد البلاصة هادي. كاينين ديور عاوتاني عاديين بحال هكا، ولا هادي الله اعلم واش دارنيت هادي ولا لا. وما ننساش الاخوان نقول لكم دخلوا عندي الانستغرام، غنخلي لكم الانستغرام ديالي هنا. ديما كنحاول ندير فيديوهات اللي واعرين واعرين بزاف واللي غيفيدوكم حتى نتوما، كنبارطاجيهم في الانستغرام. الانستغرام عندي بدا تيطلع شوية بشوية، معليش كيف ما كنقول لكم ديما قطرة بقطره تيحمل الواد. اغروض يا اغروض، شاطئ اغروض. وبالنسبة لواحد المعلومة، هذا هي الشاطئ ديال اغروض، كاين شاطئ اغروض واحد وكاين شاطئ اغروض جوج. هذا جوج، شاطئ اغروض واحد كاين عاوتاني الفوق شوية. Hop hop. الاخوان اللي جا هنا الاغرود، كاين ناس هنا تيديروا، ولاد هاد المنطقة هادو، الناس ديال المنطقة كيديروا الخبز ديال تفرنوت. احسن حاجة هنا هي الخبز ديال تفرنوت. هذه هي تفرنوت، قليل اللي بيعرف هاد القضية هادي ديال تفرنوت. كيطيبوا بهاد الكياس وهاد الحطاب. الحانوت الوحيدة اللي بانت لي انا هي هادي. احسن حاجة عاوتاني هو كاين هنا هاد الجامع هذا، يعني الا جيتي بيتي تصلي تقدر تجي تصلي هنا. البلاصة ديال لوضو، داك الخبز ديال تفرنوت، واحد المراة هي اللي مكلفة بداك الخبز، كتقادو كطيبو سميتو كتبيع فيه كيف ما قلت لكم بواحد الثمن اللي هو رمزي، تقريبا ديك 5 دراهم واقيلا الخبزة، خبزه كتكون كبيرة. هادو هما الاجواء ديال la plage ديال اغروض. الحاجة اللي ما عجبتنيش هنا هي ما كاينش هنا مال الخضرة. بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو حتى لهنا ويجلسوا ويبداو يشريو الخضرة وكذا، ما بان لي حتى واحد كيبيع الخضرة هنا. كان واحد كيبان لي انا مرة مرة الا جيت كيجي غير بالطوموبيل، كيجي واحد الرونو تيجي فيه صنادق ديال الخضرة وتيبيع. دابا حاليا ما بانش لي هنا. مش تقريبا تكرمي الثمن وغروم غير 4 دراهم، لا غلا لا مسكين. Donc حتى لهنا الاخوان نسالي هذا الفيديو هذا. كانت هذه هي اغروض، قرية الالوان اغروض. تقريبا بارطاجيت معكم كاع الحوايج اللي تقدروا تشوفوها هنا، يعني اي حاجة تقدر تشوفها هنا في اغروض. الصراحة واحد الشاطئ اللي واعر بزاف، يعني اي واحد جا لاكادير خصو يجي يزور هاد البلاصة هادي. كنتمنى يعجبكم الفيديو، تكونوا استمتعتوا به كيف ما انا استمتعت معكم. اللي عجبو الفيديو ما ننساش خلينا واحد like، شي commentaire يشجعنا به. الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرج فيديوهات ديالي، ما تنساش تابونا في القناة، تورك على واحد الجرس هيك abonné حمراء باش يوصلك اي جديد كنديرو وتكون انت الاول كتفرج فيه. ياك اخويا.